بونجور تو الموند، ان شاء الله تكونوا بخير على خير. اليوم جبت لكم اون روسيت تاع القلب اللوز، سهله وبنينه و انغاتابل. جو بونس كو سي لا ميور روسيت لي سيتها. نبداو افيك لي انغريديون. تو دابور نبداو نديرو لو سيرو هذاك، نوجدوه باش يبرد لنا. على فان باش نحطوه في القلب اللوز سخون. نحطو هنايا 2 كيلات تاع السكر هكذا، معاها نحطو 4 كيلات تاع الماء. Voilà une mesure. هذه la deuxième. alors هاد لو سيرو نخلوه يغلي حتى يغلي، نخلوه في النار حتى يغلي، ومن بعد نقصولو à petit feu ونخلوه pendant 20 minutes، ومن بعد نطفيو عليه، نديرو له شويه مزهر، نديرو له ولا حبيتو ديرو شويه قارص، دي بيتيت غوت دو سيترون. نخلطوه هكذايا مليح ونخلوه يطيب في غرضو. هنا البنات نسحقو هاد سميد يكون خشين، يعيطولو تيشا. هذا اللي يديروا به المقروط، يديروا به قلب اللوز، تشروه بالميزان ولا بلي باكي او ديسپونيبل. نخيروا دابور المول اللي نطيبوا فيه. انا هدايا 30 sur 20 هكذا. نقيسوه، نحطو قبل السميد تاعنا نديروها 1 سنتيمتر، ولا تقيسو بلو دوا هكذا. دوكا نعاود نحطو في لا باسين تاعي، ومع هاد السميد نحط كاس ندير فيه نص زيت ونص مندوبتو، نص زيت نص مندوبتو، ونخليهم يبردوا مليح باش نحطهم مع السميد، ما نحطهمش هما سخونين. وهذا الكاس نقلبو على البلا باش يفرغ هذاك الزيت لداخل. هذا لو ميلانج نخلطوه مليح، ودوكا مور ما خلطناه مليح هكذايا نخلو السميد تاعنا يشرب شويه الزيت تاعو pendant quelques minutes. نحطو له قرصه ملح، هكذا. ودوكا on laisse reposer le temps de faire le sucre والماء. نخلطو السكر بالماء هكذا لو بغا تاع لو روبو. نحطو دابور كاس تاع السكر، نسحقو كاس تاع السكر، نسحقو المزهر، نسحقو كونسونطري تاع المزهر والماء. حطو كاس تاع السكر، وهذا الدوزيام. دونك on a 2 verres 2 mesures de sucre، c'est les mêmes mesures كيما اللي درنا في سميد كيما اللي درنا. alors la même mesure نحطو فيها نص كاس ماء مع نص كاس مزهر. alors كاس تاع الماء نديرو نص مزهر نص ماء وشويه كونسونطري تاع المزهر. دونك هنا حطينا 2 كيسان سكر وكاس ماء بالمزهر. نخلطو هذا الميلونج مليح مليح بالغوبو، ومن بعد نجو نفرغوه مع السميد اللي وجدناه. هنا اون ميلونج شويه. حنا درنا هاد ليتاب، خلطنا السكر بالماء دابور باش ما يتحجرناش مع طياب السكر يجينا يابس، سي بور سا يجي قلب اللوز يابس. هنا ذوبنا مليح الماء بالسكر، فذوبنا السكر بالماء هذاك. هنا on laisse reposer une demi-heure.
مور اون دمي اور نجيبو البلا تاعنا ندهنوه مليح سور لي كوتي وكامل ونجو نحطو لو ميلونج تاعنا تاع السميد. هنا il faut pas trop mélanger hein. هكذا à peine شويه برك. Voilà, comme ça. Voilà, donc on vient étaler قلب اللوز هذا. Alors دوك نجي نهضر لكم على لا كويسون. Bon. La cuisson لازم الفور تشعلوه à l'avance. وتحطوه يطيب à 180 degrés 180 درجة. وتاني لازم طلعوا شوية لا غري تاعكم هذيك اللي تكون في الوسط طلعوها شوية الفوق. طيبوه pendant 40 minutes حتى يحمر لكم sur le côté. ومن بعد تشعلوه من الفوق وتحطوا لا غري تاعكم لتحت شويه وتخلوه يكمل هكذاك يتحمر لكم من الفوق وهكذا تكون لا كويسون بارفيت. هنا جيت قطعت جي تراسي سولمون اون تراس هكذا لي مورسو تاعنا. ça dépend نتوما تحبوهم tout dépend de votre choix. تحبوهم كبار ولا صغار. voilà on trace برك. هكذا ومن بعد نجو نحطو اللوز تاعنا هكذا. فوالا دوكا نحطو يتحمر يطيب من التحت. كي يطيب لي من التحت هاوليك سور لو كوتي البنات كيفاش يولي يحمر هكذا. كي يولي هكذا نشعلو له غير من الفوق ونخلوه يتحمر ليه هكذا. دوكا غير يخرج من الفوق نحط له لو سيرو. فوالا انا لو سيرو حطيته اون دو فوا عمرته هكذا وخليته يشربو ومن بعد كي شفتو شرب كامل عاودت وليت ليه وزدت عاود عمرته. فوالا بون هاد القلب اللوز بيان سور يقعد او مينيموم 12 heures ماشي فريجيدار خليوه هكذا سور لو كوتي. فوالا هكذا او شرب لي مليح. قلتلكم مينيموم 2 heures جوسكا 24 heures حتى لو لوندومان وتجو تقسموه. فرانشمون والله يا البنات غير سي لا ميور ريسيت لي سيتها تاع القلب اللوز. يجي بارفي كيما اللي نشروه برا. ميم لو غو بالكونسونطري تاع المزهر. هذا الكونسونطري تاع المزهر لازم pour avoir le bon goût تاع القلب اللوز. فوالا كيفاش يجي معسل سوبر بون. فوالا ان شاء الله تسيوه و جو vous assure لو كان تبعوا لي زيتاب غير يخرج لكم امبيكابل يخرج لكم هايل.
وهكذا تسيوه في رمضان ان شاء الله. Allez, on va pour une prochaine recette, Inch'Allah.